هادي ما درت شي فيديو حيت كانوا شي ظروف وكان رمضان وباقي رمضان، داكشي علاش ما غنخرجوا ما غنفلوغيو حيت دابا الليل. وغنهضروا على خمسة د الحوايج كديرهم ملي كتكون كتعلم skate. Yeah. اول حاجة اللي غطرا لك ملي غتكون كتعلم skate واللي غتبقى ديما طرا لك ما حدك كتقصر، اللي هي الطيحات ويبداو يقطعوا عليك حوايجك. داكشي علاش الا كانوا عندك شي حوايج عزاز عليك ولا شي قميجه ولا شي تيشيرت ما كتبغيش توسخو، ما تسكاتاش به نهار تكون غادي تسكاتي، حيت غيولي يتوسخ بزاف حتى غيكشف التصبين ويقدر يتقطع كاع، صافي تقطع السروال كله. حاجة ثانية واللي غتولي عندك بزاف وبزاف الا كنتي كتقصر ديما، واللي هي غيولي عندك stock ديال ال shoes ولكن مقطعين، يعني اكفس الاشهار هذا ديال النايك هو هذا. مع قوة التقصار وداك الفروط وداك ال grip اللي كيكون حرش، ملي كتبدا تحك رجليك ال shoes كتبقى تخبش، كتبقى تحك، كتبقى تحك، مع الوقت كتولي بحال هكا كتقطع وصافي، حتى كيبداو رجليك كيبانو وكتولي climatisée. واخا دابا انا كاع ما climatisée، ولكن ماشي اي سبرديلات تقدر تسكاتا بها skate. كاين سبرديلات خاصين بس. داكشي علاش الا كنتي مولف سبرديله كضرب ليك عام تقدر ما تبقاش تكمل ليك شهر الا كنتي كتقصر ديما. يعني فين ما تبان لك شي bonne affaire خذها وخليها سكر. وكاينين بزاف الناس اللي كيبيعوا هادشي، سواء في les groupes فيسبوك راه كنديرهم ديما في ال description تحت، بداو تدخلوا ليهم وتشيكيو. زليق مروكو، تامارا skate shop حتى هو كيكونوا عنده shoes زوينين، 360 كاين في كازا، تامارا كيصيفط ليك اي بلاصة في المغرب. ودخلوا تشيكيو في ال description. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش skate، ما كندويش مع اللي كيعرفوا skate، I know عارفكم عارفين واعرين. الحاجة الثالثة هي زوينة، غتبقى تعرف الناس وغيوليو عندك صحاب بزاف. BMX، skate، تروتينات، شنو باقي، roller، yo nice. هادو كلهم غتولي تعرفهم جميع الاصناف وحتى جميع المدن. راه كنت déjà قلتها في واحد الفيديو، كيكونوا les compètes، كتلاقاو في les compètes، كيكون Go Skateboarding Day، ومني كتكونوا في spot كيكون عندكم هدف واحد اللي هو تعلموا شي trick ولا شي challenge كديروه بجوج وكترينيو عليه حتى كتاسيريوه، وهادشي كله كيكون فيه واحد ال fun ونفس الفكر نفس l'esprit. داكشي علاش كيوليو عندك هاد الصحاب، حيت كتكونوا عندكم كما قلت نفس l'esprit وكتفاهموا مزيان. من بعد كتوليو كتشوفوا سبوطات جداد، كدوروا، كتحركوا بزاف ديال البلايص، تقدروا تسافروا كاع مجموعين كما قلت les compètes، les Go Skateboarding Day. الحاجة الرابعة اللي غتوقع لك واللي غتولي مهووس لدرجة انك اي ساعة غتولي تفكر في skate. الا كنتي مثلا غير مسخر حتى الدار تقدر تهز skate، كنتي غادي تدي الخبز، الا كنتي خدام شي حاجة ولا لك شي اشهار ولا شي حاجة تولي باغي غير امتى تخرج وتسكاتي ولو اقل وقت ممكن احسن من والو. وهذه هي ملي كتولي مهووس ولا مبلي ب skate. ولكن هذه ماشي بلي خايبة، بالعكس مزيانة. تقدر مثلا الا كنتي غادي مسخر لشي بلاصة تمشي ب skate، moyen ديال transport مزيان، خاص غير الطريق تكون مقاده. في البلايص اللي مثلا شعبية بزاف، مثلا تمشي للمقاطعه شي agence كتجيهم في شكل تدخل بسكيت بورد ولا شي حاجة. واحد النهار كنت غادي للمقاطعه مشيت بسكيت وشد الحالة المدنية، المهم وصلت للمقاطعه دخلت كنبان لهم بحال شي فضائي حيت شد سكيت كلشي كيشوف فيا، man what's this. الحاجة الخامسة ال fun. هذه هي الحاجة المهمة في هادشي كله، غتستمتع، غيعجبك داكشي، غتضحك، غتعصب. تقدر تغوت، ولكن في الاخر ضروري غتلاندي داك ال trick. حيت كتكون كتيماجينيه في راسك، ولا خدمتي عليه غتلانديه وما غتبقاش طيح به كاع، غتاسيوريه. ولكن كما قلنا ضروري ما غطيح وغتعاود تنوض. الا وقع لك هادشي ما عمرك تقلق وتحبس، غتحبس داك ال session bien sûr، تقدر تحبس في داك ال session وترجع لداركم وكاعي مديموراليزي، ولا تكون مفدوع في شي بلاصة وما عجبكش الحال وكتقول نحبس ال skate. ولكن كما قلت في هاد الخمسة هادو كلهم، une fois تشوف شي اشهار ولا شي فيديو ولا شي حاجة غيجيك داك الحاجة باش تخرج تسكيتي، تشوف الدراري صحابك، ال squad ديالك اللي كتقدر تسكيتي معاه في اي وقت. بحال كما كتشوفوا في les vlogs ديما كنكون مع سهيل وعمر وحمزة، peace ليهم باقيين عندهم امتحانات، وبالتوفيق لكل واحد. واحد النصيحة اللي خارجه على الفيديو، بما ان دابا داز الباك وكلشي صافي كمل، كاين اللي عارف راسو غينجح وغيقول ما غنحتاجش الدفاتر ديالي. الا كنتي غتكمل في نفس داك ال filière اللي انت كنتي فيها في الباك وغتكمل بها في supérieur، كنصحك تحافظ على الدفاتر ديالك، حيت الا طلعتي لل supérieur و surtout في la fac ما كاينش اللي غيعقل عليك. الا وحلتي بشي حاجة وما فهمتيش شي حاجة وما لقيتي اللي يشرح لك، غترجع للدفاتر ديالك حيت هما اللي غينفعوك. داكشي علاش الدراري ديال الباك منين تنجحوا ان شاء الله خليو دفاتركم عندكم، ما تبيعوهمش مول الزريعه ولا تعطيوهم شي دريه. كانوا هما هادو خمسة الحوايج اللي كيوقعوا لك ملي كتكون كتسكيتي. وانتم الدراري والدريات اللي كيسكيتيو، الا كانوا شي حاجات كيوقعوا من غير هادشي قولوا عليا في commentaire لتحت ياه. وان شاء الله الفيديوهات غيرجعوا مورا رمضان ولا قبل ما يسالي رمضان كاع ان شاء الله. Peace bye bon. واه صداع بزاف دابا، البلاصة اللي فيها انا بعيدة على السراجم اللي كيطلعوا على الشارع، وهكاك الميكرو كيجبد الصوت. ياه دابا 2:15 والحركة باقي، ما يمكنش، ضروري يكون شي واحد غادي جايب موطور، ولا شي واحد غادي كيتضارب لتحت، ولا شي كلب كينبح لهيه.